لازم ان اكسر هذا الخشب. شعلنا النار وهسه تطفى. هذا السمك يقولوا له سمتي. يا الله، شو محلاتهم صارت. إيه، فهذا حشيتين كبلن. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم عندنا ضيوف، فقررنا اللي نشوي لهم السمك. فهسه اول شي لازم ان اكسر هذا الخشب، انه اضيفنا على المنغلة مشواية. خليكم ويانا، عندنا حلقة كلش كلش جميلة. إيه، فاحنا هسه كسرنا الخشب، فهذا الزايد اللمة. كسرت الخشب كله، فظلت هاي الكبيرة، يعني قدرت اكسر بس نص من عندها. ف عندنا هذا الخشب اظن يكفي، ف اشعل هذا النار. ايه، هسه احنا شعلنا النار وهسه تطفى. لا، الحمد لله، حساب اللي انشعلت. والليلة اسوي لكم سمكات على حسب الاصول، على قولة واحد من الاخوان لوز. هنا عندنا عش. يا الله، دوت النار. خلي شوي هف عليها حتى النار تروح بذاك الجهة. يعني صوت النار وريحة النار، يعني حساب انها صوت الحياة. ريحة النار وايد احبها، ريحة التراب، ريحة التراب وقت اللي يطيح عليه الماء او المطر، الارياح وايد احبها. فانا صوت لكم من هذا الريحان وقت اللي يعني كلش في اللحظة اللي شتلته لحد هاي اللحظة. اكمل الفيديو وهم اصور لكم. سبع. حاليا جابونا السمكات. اذن السمكات تو صدنا هنا، السمكات مالت صيد اليوم. شوف انا الشحم اللي بيها. هذا السمك يقولوا له سمتي. هذا يقول صيد السمك ألذ من أكل السمك. بس احنا يعني صيدهن ما هو متوفر عندنا، بس هو أكلهن الحمد لله والشكر. حطيناهن حتى يستوون، أو يكون استوى من بطونهن، انه من استوى كامل من بطونهن نقلبهن على قفاهن ونخلي عليهن الحشو الخضروات. هذين هنا يدخلن طلعتهم برا ما خيرات. يا الله، بسم الله، نفر السمكات. يا الله، ايش محلى اللون صار. بس هنا كملنا سمكاتنا مثل ما تشوفون. يا الله، ايش محلاتهم صارت. سمكاتنا نشوون كامل بالتمام. بس عاد اضيفهن الحشو هذا اللي يكون. إيه، يا الله، نبدا بسم الله نحشي سمكاتنا. هاي طايحة منين كانت هاي؟ نحشيهن. إيه، فهذا حشيتهن كبلن، فتقريبا استوى، يعني ما ظل بهن شيء. هاي بس لازم نحشيها. شلون ما قلت لكم كبلن ما ظل شيء. هسه من بعد ما حشيتن خليني شوية بهالحال يستوون. هي هذا هسه لازم اطلعها، فاخليها اكثر من هاي يحتاج. سمكاتنا كملن.